السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. غبرنا عليكم شوية. المهم في هذا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا كومون كالكيلي ليير. دابا داخلين على ليطا 9000 وكاينين دي سوسيتي اللي ما كيخلصوش ليير في الوقيته ديالو، دونك كيخصك نتايا تعاود دير لو كالكول، تحسب لي بيناليتي وتحطو في او نيفو سيت ديال لي زامبو ديكلاري وتخلصو باش تاخد لو روسي باش تحطو في ليطا 9000. المهم اليوم في هذا الفيديو هذا غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش كنحاسبوا ليير وكيفاش كنحاسبوا لي بيناليتي اللي عليه وكيفاش كنديبوزيو. غنشوفوا ثلاثه الحوايج ان شاء الله. غنبداو اول حاجه كومون كالكيلي ليير. دابا بارفو تجي نتايا ما عندكش مثلا اللوجيسيال باش تخدم باش تحسب ليير، مثلا اللوجيسيال ديال بي. كاين واحد السيت غنخليه لكم في الديسكريبسيون، هو داك الفيشي اكسل باش تحسبوا البيناليتي والماجوراسيون بجوجهم غنخليه لكم في الديسكريبسيون. كاين هاد السيت هذا تقدر تحسب به ليير ديالك، غنخلي لكم في الديسكريبسيون. هنايا كتجي كتحط لو صالير بروت، هو لا باز دو ديكلاراسيون ديال هذاك السي صالير بروت. مثلا عندنا مثلا 4000. هنايا كتحط لو نومبر دو ديدكسيون بور شهر دو فام، يعني مثلا الا عنده جوج دراري ومراتو يعني غتحط هنايا 3. كان عنده 3 دراري ومراتو تحط 4. مثلا نديرو غير عنده 100 دري ومراتو نحطو هنايا 2. كنديرو كالكولي كليكا ايسي كيعطينا ليير كيساوي 0 لحقاش عندو في النومبر دو فامي دو شارج دو ديكسيون كاينين جوج. مثلا الا درنا هنايا 6000 نكليكي ايسي عطيني بلي ليير ديالو هو 152 45. مثلا نديرو 152 45. مثلا هذا الاول نجيو هنايا 152.45. الثاني مثلا عنده 8000 وعنده 3. شحال كيعطينا 528.45. 528.45. سي باغ اكزومبل هاد ليير اللي حسبنا حنا دابا، حتى نقدر يكون عندك بليزيور بيرسون، حنا درنا غير اكزومبل دو دو بيرسون. هاد ليير هذا كيساوي في التوتال ديالو 680.9. هاد 680.9 مثلا نتايا هاد ليير ديال الموا 8 كتجي مثلا هنايا كتحط موا 8 2019. هنايا كيعطيك لا دات اللي خصك ما ديباسيهاش باش تخلص هذيك ليير. هنايا لا دات دوجوردي، يعني لا دات اللي ما خصكش ديباسي. هنايا هذه لا دات نورمال وهذه لا دات اللي ما خصكش ديباسي في هاد لو موا. يعني هنا دابا في لو موا جونفي يعني ما خصكش ديباسي لو 31 باش ما تعاود تحسب عليك البيناليتي. دونك هنايا كنحطوا لو برينسيبال هو داك 680.9 كيعطيني البيناليتي والماجوراسيون. سي باغ اكزومبل انا بغيت نتاكد بلي هاد البيناليتي اللي حسب ليا هو اللي حسب ليا الفيشي اللي حسب لي اكسل واش هي لا ميم اللي غادي نلقى انايا في او نيفو ديال لي زامبو. غنجي مثلا هنايا ونديكلاري هاديك 680 ديال الموا قلنا موا اوت 2019. كنجي كندخل لو سيت طاكس
اسباس بروفيسيونيل كنمشي سيمبل اي ندير اكسيدي. انا ديجا لوغين ومود باس دايرهم، ندخل غير هذا 230 8 ندير كونيكسيون. غنجي لهنايا كنجي للمنيو كندير تيلي بايمون كندير بريليفمون سور روفوني سالاريو اي اسيميلي كندير كليكي كندير هنايا لاني كندير هنايا لو موا. حنا قلنا الموا اوت تندير كريي انفيرسمون. نعطيكم غير اكزومبل ما نكملش البروسيدور. كنجي هنايا كنحط هداك المونطون اللي عندي 680.9 نو ماشي 680.9 قلنا الاول نديكلاري ب 4000 الثاني 6000 دونك 10000 بجوج. كنحط هنايا لو توتال 10000. هنايا كنحط هاد البرينسيبال اللي هو 680.90 680.90 كندير كالكولي. اشنو كيعطيني؟ ها هي البيناليتي 136.18 الماجوراسيون 45 ندير ليه هو لاغونديسمون. دونك داكشي اللي حسب لينا اكسل مزيان. هنايا كدير الى عندك ندير هذيك البريليفمون بونكير كدير هنايا النيميرو دو كونت. الا ما عندكش كندير ملتي كانال ولا باكات ولا هادي الملتي كانال تقدر تخلصها فوق باكات وكدير هنايا لو مونطون اللي خرج لك هذا 863 وكدير انريجستري اي ديبوزي وكتامبريمي هذاك لو روسو باش غادي تخلص. هادو هما لي زيتاب باش كنحسبو ليار وكنكالكوليو بيناليتي الماجوراسيون وكنديكلاري. يعني داكشي ساهل. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو وغبرنا عليكم شويه. المهم ان شاء الله غنحاول نقلب دي فيديو كل مره باش نعاونوا الناس اللي يلاه بادين في الدومين. المهم هذا هو الفيديو ديالنا، كنتمنى يعجبكم. المهم تهلاو في راسكم، نتسناو ان شاء الله الفيديو الماجي. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.